من مطبخي الجديد في أبو ظبي. أول فيديو حبيت أعمله معكم هو شوكولاتة العيد. حضرت أدواتي وبدأت ألمع القوالب، وبعدين بديت أحضر الألوان وبدأت بالديزاينات والتلوين. حبيت هالمرة أعمل 4 نكهات بألوان وديزاينات مختلفة. أول نكهة رح تكون عبارة عن الكابتشينو جناج بالقالب الأسود والذهبي، القالب الأزرق رح يكون ال milk ganache، القالب الأصفر رح يكون الشاي حليب جناج، والوردي ال caramel ganache. حضرت الشوكولات، عملت له tempering، عبيته بالقوالب وفرغته لنعمل القشرة الخارجية. حشيت القوالب وبعدين سكرتها، وهيك صارت معي جاهزة الحشوات. طبعا أحلى فقرة هي لما نطلعها من القوالب ونشوف الديزاينات والألوان واللمعة الحلوة. شوفوا ما شاء الله، كتير حبيت الألوان وحبيت اللمعة، ما شاء الله بتجنن. وآخر شي وزعتها بالعلب. طبعا الشوكولات سويت كمية بسيطة لوزعها على الأهل بمناسبة العيد، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية.